احنا من 62 لهنا، انا كي نرجع او قبل من 62 حتى. اي، ساعة ساعة باش ما نبعدوش، ما نحبش يعني شغل كما يقول لك نظره تشاؤميه. يا اخي، ماشي انا اللي حطيتك تحت الاستعمار مده 2000 سنه، انت شعبنا كاع، هذا هو تاريخنا الحقيقي. كاين ناس يزيفوا، انا نشفى في وقت الله يرحمه مولود القاسم et cetera كل شيء، يدير ياخذ واحد الافكار، يقول لك الجزائر برمت اتفاق مع امريكا في 1800. يا ودي الاتراك اللي كانوا يديروها، واش قاعدين تحكيو انتم؟ الجزائر ما كانت جزائري dans l'affaire. الجزائر كان مرمي مسكين لهي في الجبال، مرمي لهي، كان الترك والكولوغلي هما البحرية الجزائرية هي بحرية رومانية عثمانية من وقت يعني اخوه عروج. هذا ما كان. حنا شغل يعني يكذبوا على نفوسنا، حتى النخبة تاعنا تكذب، مش عارف الا من الجهل، parce que انا ما تصورش واحد يجي يقول انه الصباح بكري يقول دوك نبدا نكذب. لا، حامل افكار سمعها من واحد، قراها في كتاب، قراها من عند مولد قاسم الله يرحمه، من واحد اخر، يحسب صح، يقول ما كناش قوه. donc اذا هادو 2000 سنة ماشي انا اللي رديتهم يعني متشائمه، عشنا في بؤس كبير، والجزائري اللي اول مرة عاش في هذا القطر.